السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو جديد ونهار جديد. خواتاتي البنات، جبت لكم واحد الوصفة اللي هي زوينة وصحية وغتهنيك من ديك المقله اللي كتوسخ، ولا من داك الزيت، ولا من داك القلي، ولا حتى داك الفورص اللي كنبقاو نضاربوا معاه في هاد السردين. جبت لكم اخواتاتي واحد الوصفه اللي هي روعه روعه، غتعجبكم وصحية وفكره وحيله في نفس الوقت. هاد الفيديو مبتكر، فيه بزاف ديال الحيل وبزاف ديال الفكرات غادي يعجبوكم وغادي يروقوكم. ولا بغيتوا البنات هاد الوصفة كامله، دخلوا القناة شمس النهار 100 ام عيسى وغطلع لكم الوصفة كامله. الكامل هو الله سبحانه وتعالى. وما تنساونيش اخواتاتي من اللايك والاشتراك ورفع الجرس، وخليوا اللايك للقناة والفيديو، الله يجازيكم بخير وشكرا. ودخلوا الفيديو كامل ان شاء الله.